اتفضلوا يا حبايبي، اتفضلوا. ايوه هو مين دولت؟ دول ولاد عمك يا حنين. ولاد عمي؟ مش هقدر ما تجيبهمش. اسكتي يا حنين، انت مش فاهمه حاجه، كل حاجه ولها وقتها. رحبي بيهم يلا. دي اسمها ساجده، ودي اسمها نانا بنت عمك. انت قلت لي على الكلام ده؟ تشحتوا مننا. اقعدي. تشحتوا مننا ايه؟ اسكتي، انت مش فاهمه حاجه يا حماره. يا بيه انا حاسه بنت عمي بتعاملني وحش. لا يا حبيبتي، مبدئيا انا اسمي عمك مش بيه، فاهمه ولا لا؟ عارفه بقى فعلا. اسكتي. وبعدين بنت عمك بتحبك ومش بتعاملك وحش ولا حاجه، هي بس متعصبه شويه. يا بابا المفروض قبل ما تجيب اي حد تاخد رايي. اسكتي انت دلوقتي، انت مش فاهمه حاجه يا حماره. بقول لك يا حبيبتي، خشي انت بس دلوقتي اعملي لنا حاجه نشربها. مش هعمل حاجه. تعالي يا حبيبتي تعالي. ليه يا عمي؟ بنت حضرتك بتعاملني كده. يا حبيبتي هي بس تلاقيها بس متضايقه من حاجه، لكن هي بتحبك وكل حاجه، ما تقلقوش. اهم حاجه انا عايزكم ايه، تتعاملوا اكن البيت ده بيتكم. كمان يا حبيبتي انا عايز اتكلم معاكي في موضوع كده مهم، بس اعتقد انه مش وقته دلوقتي. اهم حاجه دلوقتي تقومي هاتي لاختك حاجه تشربيها. يلا افتحي الثلاجه. شكرا يا عم. العفو يا حبيبتي عم. يلا خش افتحي الثلاجه، هتلاقي عصاير وهتلاقي لبن. خش هاتي لاختك كوبايه لبن عشان خاطر جايه من مشوار بعيد. حبيبتي مش عايزك تزعلي، ها؟ اسمك ايه؟ ساجده يا اختي، شاطره بتعرفي تقولي اسمك يا اختي. اعذريني يا بنتي على اللي اعمله فيكي، بس اعمل ايه؟ عليا فلوس كتيره ولازم اسدها. انا عارف ان اللي هعمله فيكوا ده حق يتامى، بس اعمل ايه؟ الفلوس وحشه، الفلوس بتذل بني ادمين. خليكي قاعده هنا قبل ما اجيب لك اللبن اللي تشربيه، ماشي؟ اقعد يا حبيبتي. خد يا اختي، خد اللبن. شكرا. القرف ده. انت ليه يا بنت عمي بتعامليني بالقسوه دي؟ ايه هقول لك ليه يا حبيبتي؟ عشان انتوا ما بتاكلوش، جعانين بتيجوا تشحتوا مننا. اللي انا غنيه ومرتاحه الحمد لله. فهمت عشان كده بعاملك وحش ليه؟ اما كان بنت عمك يعني ما ينفعش تعمليه بالقسوه دي. بس انت هبله انت. بقول لك ايه، ما ينفعش. انت تكوني بنت عمي اصلا عشان انت فقيره وانا غنيه، وانت كمان هتديني درس في الاخلاق يا حبيبتي. انا متربيه اكتر منك. خلاص. وانت هبله؟ معلش اشربي يا سوسو. في ايه يا حبايبي بتزعقوا ليه بس؟ البنت تديني درس في الاخلاق وانا متربيه اكتر منها. لا انت قلت ثلاثه مش متربيه عشان تكلمي بنت عمك كده. اخرسي ما تبصليش، اسكت انت، انا بتكلم. دول ولاد عمك، فاهمه ولا لا؟ تعاملوهم كويس. اعتذري لهم. لا. اعتذري لهم. لا. قلت لك اعتذري لهم. يلا اعتذري لهم. انا اسفه. بوسي على دماغ ساجده وبوسي على اسمعي الكلام. يلا بس لما يستحموا. اسمعي الكلام. يلا بوسي على دماغه. بوسي على دماغ بنت عمك الثاني. مش لما يستحموا. يلا اللي انت قاعده خش جوه. يلا ابوسك حلو، يمكن بابا مش واخد باله. يلا خش جوه. ولا حاجه قرف. شكرا يا بيلا. انت عم ايه؟ قلت لك ما اسميش بيبه، قلت لك اسمي عمي. خلاص مش عم. اهم حاجه اختك تشرب وتاكل، وعايزكم تتغذوا، ها؟ سيبك من الكلام اللي هي قالته ده. حاضر ايه؟ بس انا كنت عايز اتكلم معاك في موضوع مهم كده يا حبيبتي، وعارف ان انت مش هتكسفيني. انا سمعت ان ابوكي قبل ما يموت الله يرحمه كان سايب لكم بتاع 3 فدادين ارض، الكلام ده صح؟ اه. طيب انت عارف الورق ده مكانه فين؟ تقريبا لا. يا حبيبتي اسمعي الكلام. الورق ده لو وقع في ايد حد محدش هيرحمكم، ومش بعيد تطلعوا من مولد بلا حمص، والورق والارض دي تضيع عليكم. اسمعي كلامي، قولي لي فين مكان الورق عشان احفظ لك حقك انت واختك. بصي ما تجاوبيش دلوقتي، انا هسيبك تفكري، وبعد كده شويه كده هجيلك وترد عليا، ماشي؟ لا يا بيب. ما تقوليش حاجه، فكري براحتك وانا شويه كده وهجيلك. قلب خال وانت عم وقصد يا اختي على القمر. عسل عسل عسل. يلا شربيها اللبن. يلا ماشي. شربيها. انا مش لازم اقول لعمي عشان بابا قال لي قبل ما يموت اني ما اسمعش كلام عمي، عشان عمي ده نصاب. لازم ما اسمعش كلامه. شرب يا سوسو. خلينا ابوس بنت القذرة دي. ماشي ماشي. انا ابوس بنت القذرة المعفنة. اسكتي شويه كده وبطلي هبل وعبط. وانت هتخليني ابوس البنت القذرة اللي ما استحملش بقالها قد ايه؟ بعمل كل ده عشان مصلحتك يا عبيطه، افهمي. انا بعمل كل ده
عشان البت القذرة المعفنة اللي ما بتستحماش دي وارثة اراضي تعمل لها 5-6 مليون جنيه. يا ايوه شفت بقى الهبل يا بتاعك. يعني احنا دلوقتي لازم نعمل كل ده وندلعها ونشربها ونأكلها لحد ما ناخد الفلوس اللي وراها. فاهمة ولا مش فاهمة؟ فهمت. انا عايزك دلوقتي تقومي تبوسيها وتطبطبي عليها طبعا وتشيلها جوه عينيكي، ولو طلب الامر تعملها اكل بايديك الحلوين دول تقومي تعملها. يلا وريني شطارتك. جدع. ايوه كده. احنا لازم نعمل كل حاجه عشان ناخد الفلوس دي. احنا اولى مش حد تاني. حبيبتي. ايه يا حبيبتي عامله ايه؟ الحمد لله. انت جايه طبعا تزعلينا زي كل مره. لا خالص. لا يا حبيبتي انا اسفه، واختك انا اسفه يا حبيبتي. انت مسامحاني؟ خلاص مسامحين. حبيبتي اروح اجيب لها لبن؟ لا انا لسه شاربه. طب اكيد هتقولي بابا الورق اللي هو بتاع الارض صح؟ لا طبعا انا عمري ما اقول لابوكي ده، علشان ابوكي ده حرامي ونصاب. بابا قال قبل ما يموت اوعي تدي لعمك ورق الارض عشان هو نصاب. ماشي حاضر. يلا يا مش والله العظيم هتشوفوا مني الويل. ماشي. هي بقى ابوها هتلاقيه سلطها وانا عمري ما اقول لهم. يا سوسه يا قلبي. يا ترى حنا عملت ايه؟ عرفت مكان الورق بتاع الارض ولا لا؟ يا رب. يا بابا ايه عملت ايه؟ قولي. قالت لي لا انا مش هقول مكان الورق لابوكي عشان هو نصاب وحرامي والنتن. يعني هي طلعت عارفه كل حاجه؟ ماشي. يبقى احنا نعمل ايه؟ وانت تسكت لها؟ سيبيني افكر. بما ان البنت دي طلعت عارفه كل حاجه فلازم نخلص منها عشان نعرف ناخد الورق بتاع الارض. بابا بس لازم نخلص منها بطريقه. ايوه انا هقول لك بقى طريقه محدش يشك فيها ولا نتحبس فيها. ايوه اقول لك. قوليلي. عارف الغساله؟ عارف البنت الصغيره؟ هندخلها جوه ونقفل عليها ونشغل الغساله وتتكل على الله. يا بنت الايه، فكره حلوه. ولو حد سالنا هنقول له هي البنت اللي دخلت جوه ولعبت مش ذنبنا. جدعه فعلا هنعمل كده. قوم هات البنت الصغيره بسرعه. مش انت اللي جبتي لنفسك يا حبيبتي، عملت لي فيها فلحوسه ووعي. اشربي بقى. تعالي يا اختي. المفروض نعمل معاها براءة عشان ما تعيطش. لا ما تخافيش، انا هظبط كل حاجه. اهم حاجه دلوقتي انت متاكده ان البنت مش موجوده؟ انا متاكده يا بابا. هي راحت تجيب شويه حاجات لاختها وزمانها راجعه. بس بسرعه يلا بينا. الفيديو يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت برضه ما تنسوش تكتبوا لنا في الكومنتات تفتكروا احمد وحنين اتخضوا ليه. بنحبكم جدا. سلام.